علشان نقدر نشوف اي حاجة بوضوح لازم كل اجزاء العين تكون شفافة جدا وما فيهاش اي نوع من العتامة، علشان الصورة اللي المفروض هنشوفها تعدي على جميع اجزاء العين وتقع على الشبكية اللي موجودة في الجزء الخلفي من العين، وتتنقل الصورة دي للمخ عن طريق العصب البصري علشان نقدر نشوفها ونفهمها. طيب ايه اللي بيخلي العين تتحول من كونها شفافة لعين بيضة او حتى زرقاء؟ وهل ده بيأثر على قدرة العين على الرؤية؟ ويا ترى لو سيبناه من غير علاج ايه اللي ممكن يحصل؟ وازاي بنقدر نحل المشكلة دي سواء بالجراحة او بالأدوية؟ ده اللي هنعرفه في فيديو النهاردة، فخليك معايا. علشان نفهم ايه اللي بيخلي العين تتحول للون الابيض او الازرق لازم الاول نعرف شوية معلومات بسيطة عن اجزاء العين. بص يا سيدي، لازم تعرف ان جميع اجزاء العين لازم تكون على درجة عالية جدا من الشفافية علشان الضوء يقدر يعدي من خلال القرنية، والقرنية هي الجزء الخارجي الشفاف اللي بيغطي العين، وبعد كده يمر الضوء في بؤبؤ العين، والبؤبؤ هو الجزء الاسود اللي موجود في منتصف العين، واللي بيتحكم في حجم البؤبؤ ده هو الموقف اللي انت فيه. يعني مثلا لو كنت موجود في مكان مظلم بنلاقي ان البؤبؤ بيتسع علشان يدخل اكبر كمية من الضوء، وعلى العكس لو كانت الاضاءة عالية بنلاقي ان بؤبؤ العين بيضيق تلقائيا علشان يقلل من كمية الضوء اللي داخله للعين ويحمي الشبكية من اي ضرر. وكنا اتكلمنا عن بؤبؤ العين وازاي بنقدر نعرف اذا كان الشخص توفى او لسه على قيد الحياة في فيديو قبل كده هسيبهولك في وصف الفيديو. واللي بيتحكم في اتساع او ضيق بؤبؤ العين هم عضلتين موجودين خلف قزحية العين، والقزحية هي الجزء الملون اللي بيحيط البؤبؤ، وهي اللي بتدي للعين اللون المميز ليها، وده بيكون على حسب كمية الصبغة اللي موجودة فيها. المهم بعد ما بيعدي الضوء في بؤبؤ العين بيمر خلال العدسة، والعدسة دي بتقوم بكسر الضوء لما بيمر فيها علشان تخليه يقع في نقطة واحدة على شبكية العين، واللي لو حصل فيها مشكلة هتخلي الصورة تقع على مكان تاني غير الشبكية، وده برضو اتكلمنا عنه في فيديو قبل كده. المهم ان الصورة اول ما بتقع على نقطة واحدة على شبكية العين ساعتها بنقدر نشوف الصورة بوضوح زي ما قلنا في بداية الفيديو. وبالنسبة لمرض المية البيضاء اللي بيصيب العين فده بيكون عبارة عن ان عدسة العين بدل ما كانت شفافة في وضعها الطبيعي بتكون معكرة او معتمة، فساعتها هيجي الضوء يعدي مش هيعرف لان بقى في حاجز بيمنعه من المرور وبيخليه ما يوصلش للشبكية اللي موجودة في نهاية العين. والكاتاراكت او المية البيضاء بيكون ليها اسباب كتيرة، اشهرهم هو تقدم العمر، لان عدسة العين بتتكون من بروتينات ومية واللي بتتكسر وتتجمع مع تقدم العمر وبتسبب عتامة في العين. كمان لو اتعرض الشخص لضربة قوية في العين ممكن تتسبب في حدوث المية البيضاء. وفي عوامل تانية زي التعرض لأشعة الشمس المباشرة لفترات طويلة أو التهابات العين المستمرة أو استخدام أنواع معينة من قطرات العين زي الكورتيزون، كل ده بيؤدي لحدوث المية البيضاء في العين. كمان ممكن الطفل يتولد بيها واللي بنسميها congenital cataract، والشخص اللي بيكون عنده المرض ده في بداية المرض بيشوف الأشياء وكأن فيها ضباب أبيض، ومع الوقت بيتزايد الأمر وبتبقى العين معتمة تماما. ولو كانت كمية المية البيضاء بسيطة ومش بتأثر على حياة المريض ومش بتسبب للشخص مشاكل كبيرة في الرؤية فهنا مش بنتدخل. أما لو كانت الحالة متأخرة ففي الحالة دي لازم نتدخل لحل المشكلة. وزمان كان بيتم إزالة عدسة العين المعتمة تماما، وده كان بيؤثر على الوظيفة اللي كانت بتقوم بيها العدسة، وهي تجميع وتركيز الضوء على شبكية العين علشان تتم عملية الرؤية. ولكن مع تقدم وسائل العلاج بيتم بس إزالة الجزء المتضرر من العدسة عن طريق الموجات فوق الصوتية، وده بيتم بعد تخدير العين بقطرة مخدرة. بعد كده بيتم استخدام أداة اسمها منظار الجفن علشان تفضل عين المريض مفتوحة طول فترة العملية. بعد كده بيتم عمل فتحة صغيرة في قرنية العين، وبعد ما بنوصل للعدسة بيتم تفتيت أجزاء العدسة باستخدام الموجات فوق الصوتية. بعد كده بيتم سحب بقايا العدسة باستخدام أداة الشفط، وبعد كده بيتم زرع عدسة صناعية واللي بتكون مصنوعة من البلاستيك أو السيليكون واللي بتقوم بنفس وظائف العدسة الطبيعية. وبعد انتهاء العملية بتبدأ العدسة الجديدة إنها تتكيف مع العين بسرعة. أما بالنسبة لمرض زرقان العين فهي مختلفة شوية عن المية البيضاء، لأن اللي بيحصل هنا هو زيادة في ضغط العين،
وضغط العين هو ضغط السائل اللي موجود جوه العين. بص هفهمك ببساطة شديدة من غير ما ندخل في تعقيدات. العين بيكون جواها سائل بيتم انتاجه من جزء مخصص جوه العين. السائل ده بيتم انتاجه بكميات معينة، وبيتم التخلص من كمية السائل الزيادة علشان تفضل كمية السائل دي ثابتة جوه العين. والزرقان اللي بيحصل او اللي بنسميه الجلوكوما بتحصل لما كمية السائل ده جوه العين تزيد، واللي ممكن تزيد نتيجة ان كمية السائل اللي بيتم انتاجه تزيد، او ان يكون في مشكلة في تصريف السائل الزيادة، فساعتها بتزيد كمية السائل جوه العين ومعاها يزيد ضغط العين. وده ممكن يبان حاجة بسيطة لكنه بيسبب مشاكل كبيرة جدا، لانه بيضغط على العصب البصري او الشبكية اللي موجودة في اخر جزء من العين، وبتستقبل الضوء زي ما قلنا، واللي مع الوقت لو ما تمش علاجها هيحصل تلف شديد جدا للعصب البصري، واللي ممكن ينتج عنها فقدان دائم لحاسة الإبصار. والشخص اللي بيكون عنده ارتفاع في ضغط العين بيكون عنده احمرار وألم شديد في العين مع عدم وضوح الرؤية وصداع شديد. والعوامل اللي بتؤدي للإصابة بزرقان العين هي الإصابة المباشرة في العين، أو الإصابة بأمراض معينة زي ارتفاع ضغط الدم أو مرض السكر، وكمان استخدام أدوية معينة وخاصة الكورتيزون. علشان كده النوع ده من القطرات لازم يتم استخدامه تحت إشراف طبي، والحل هنا بيكون عن طريق استخدام قطرة للعين بشكل يومي علشان تساعد في تصريف السائل الزيادة من العين أو حتى تقلل من إنتاجه. وفي حالات معينة بنعمل جراحة بالليزر للعين اللي فيها مشكلة علشان نساعد في تصريف السائل الزيادة من العين. واختيار نوع العلاج المناسب سواء كان الجراحة أو الأدوية بيحدده الدكتور اللي متابع الحالة. لو عندك أي سؤال اكتبه لنا تحت في الكومنتس، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل شير مع أصحابك علشان هما كمان يستفيدوا. سلام.